الإسلامية والمسلمون في مشارق الأرض ومغاربها بخير وسلام، والعالم كله في أمن وسلام. حقيقة هذا الشهر له خصوصيته في نفوس المسلمين جميعا، بل قل في نفوس المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وله خصوصيته عند الشعب المصري كله. ونسعى في وزارة الأوقاف أن تؤدى الشعائر في هذا الشهر الكريم على الوجه الأكمل الذي يرضي الله عز وجل، المطابق لسنة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وأن نقوم بواجبنا في خدمة جميع المصلين ومعتادي المساجد، وأن نوفر لهم المكان والجو المناسب لأداء الشعائر. وفي سبيل ذلك كنا قبل رمضان وما زلنا في فرق عمل متتابعة في لجان رئيسية وفرعية، وأكدنا الآتي: أولا، جميع مساجد مصر، وبنأكد واللي يجد شيء يختلف عما نقول عليه أن يتوجه إلى أقرب إدارة أوقاف أو يتواصل على الخط الساخن المخصص للوزارة. جميع مساجد مصر بما فيها جميع الزوايا، يعني حتى إن أحيانا الناس تسأل تقول مسجد، يقول لك جميع مساجد مصر بما فيها جميع الزوايا والمصليات مفتوحة لجميع الصلوات الراتبة وصلاة التراويح طوال شهر رمضان. ويمكن أثير لغط أو تساؤل: هل ستقيمون صلاة التراويح في جميع المساجد أو تجعلونها كالجمعة في المساجد الجامعة؟ قلنا لا، في جميع المساجد وفي جميع الزوايا، وكل من أحب أن يصلي صلاة التراويح، لأن صلاة التراويح مرتبطة بصلاة العشاء، فليس لا من العقل ولا من الحكمة ولا من المنطق أن الراجل يصلي العشاء في المسجد وتقول له روح صلي التراويح مسجد تاني. الأمر الثاني والأهم أن التراويح عبادة، أمر تعبدي، هي صلاة، فجميع ما تقام فيه الصلوات الخمس الراتبة تقام فيه صلاة التراويح. يبقى النقطة الأولى محسومة، أن جميع المساجد والزوايا والمصليات مفتوحة لجميع الصلوات الراتبة ولصلاة التراويح. الأمر الثاني، الوزارة اختارت هي نحو 1000 مسجد أو أكثر من 1000 مسجد جامع، لكن هذا 1000 ربما يتجاوز 10,000 أو 20,000 مسجد، لأن احنا اخترنا نماذج مركزية تحت إشراف ديوان عام الوزارة، لكن هذا لا ينفي أن تقوم المحافظات بمساجد أخرى. هذه المساجد اللي هي في حكم المسجد الجامع التي ستصلي صلاة التراويح بجزء كامل، صلاة التراويح بجزء كامل من القرآن. فبنبدأ بصلاة العشاء
ثم السنة البعدية، ثم صلاة التراويح يتخللها درس علمي في استراحة التراويح. يبقى في صلاة جزء وفي درس يومي، وهناك قراءة الصورة أو ما يسمى بالسهرة القرآنية. وما اعتمدته الوزارة خلاف المديريات 600 قارئ صورة. يعني أنت عندك في بعض المساجد هيبقى الصلاة جزء ودرس وسهرة قرآنية، وتقريبا حسب سرعة القارئ أو توسطه في القراءة، وحسب الدرس وطوله، وحسب القارئ في الغالب الأعم ده بياخد متوسط ما بين 2 إلى 2.5 ساعة تقريبا. لأن طبعا أنتوا عارفين فترة الشائعات الآن، ومن يحاول يعني للأسف الشديد اتكلم بوضوح وضعه صحيح. انتوا عارفين ان بعض الجماعات زي ما قلنا وانتم متابعين كلكم حاولت توظيف الدين لأغراض حزبية أو انتخابية أو مكاسب سياسية. يأست من ذلك وفطن الشعب المصري لذلك، فحاولت أن تعيد المحاولة بس بطريقة أخرى تتظاهر بأنها تعمل على حماية الدين وحماية الشرائع، وتظهر أن الخلاف خلاف ديني، وأن هم حماة الدين ليعيدوا أو ليعودوا إلى ما افتقدوه أو في محاولة لاستعادة ما فقد من رصيد شعبي. لكن للأسف الشديد أن يقوم ذلك على الكذب والافتراء والاختلاق، فهذا يجعلنا أكثر تمسكا بمبادئنا، ويجعل الشعب المصري كله أكثر رفضا للعب بالدين أو المتاجرة به. لأني أنا بقول أهو، احنا في الوزارة، أنا السادة وكلاء الوزارة لم ولن يصدر أي تصريح لا شفويا ولا كتابيا بتحديد مدة على الإطلاق لصلاة التراويح، على الإطلاق لم ولن يصدر أي تصريح بشأن تحديد مدة لصلاة التراويح. فيقول لك الأوقاف حددت بكذا وهيغلقوا المساجد بعد، يعني هي محاولات للتشويه ومحاولة إيهام الناس وخداعهم مرة أخرى بإن الصراع أو إنه إحنا صراع ديني وإن إحنا بندافع عن الدين، وإن هذا طبعا كلام مكشوف، والشعب المصري أكبر وأوعى من أن يخدع مرة أخرى. وأنا بأكد لكم وأكدت يعني في كل مرة بتأكد إن أي خبر يصل لبعض السادة الإعلاميين، وأنا بأكد حاجة، وإحنا صايمين ولا أجاملكم ضمن متكامل مصلحة الدين الصحيح، الدين الصحيح والمصلحة الوطنية ليست أمانة في أعناق جهة محددة ولا فصيل محدد ولا وزارة محددة، هي أمانة في أعناقنا جميعا. وفي هذا البعد أعتبر أن الأوقاف والإعلام شركاء في تحمل هذه الأمانة. الأوقاف والإعلام شركاء في تحمل الأمانة في نشر الفكر الوسطي وضحض الافتراءات والأكاذيب. أنا أرجو من كل السادة الإعلاميين إن أي خبر لا ينشر على موقع الوزارة هو لا يمثلنا، وأي شائعة اضحضوها وأنتم مطمئنون إلى أمرين: أن الأمر الأول أننا لم ولن نرتكب أي مخالفة شرعية على الإطلاق
وإنما نعمل للتمكين لدين الله، لكن للدين الصحيح بلا إفراط ولا تفريط. فبدأ يقولوا ده حددوا بمدة، حددوا بوقت. أنا كنت الآن وأنا في طريقي إليكم التقيت أحد الشباب الأقوياء. إحنا قلنا من حكمة من رحمة ربنا إن تتنوع المساجد، في مسجد يصلي جزء، ومسجد يصلي نصف جزء، ومسجد يصلي بما تيسر من القرآن، واللي عنده طاقة يصلي الجزء يتفضل على المسجد اللي يصلي الجزء، واللي عنده طاقة يصلي نصف جزء. قابلني الآن أحد الشباب الأقوياء، شاب قال لي الله يكرمك أنا في مدينة نصر الناس يعني قاطعين نفسنا في الإيام. قلت له شو؟ قال لي لا أنا كل المساجد اللي حواليا جميع المساجد بتصلي الجزء وبتطور، أنا مش لاقي مسجد بيخفف أصلي فيه في المنطقة اللي أنا فيها مدينة نصر. يعني عكس بإيه؟ عكس. وانزلوا بأنفسكم إلى مساجد مدينة نصر ومعظمها فعلا عدد كبير جدا من المساجد بيصلي بإيه؟ بجزء، وممكن يبقى نديكم نماذج. قال لي أنا مش لاقي مسجد جنبي من المساجد اللي قلت له تعبان من الجزء روح صلي في المسجد. قال أنا بصلي والدي. قلت له خلاص والدك يصلي على الكرسي. قال لي بيصلي على الكرسي، وفي هذا الواقع ما يدحض هذه الافتراءات والكذب. اثنين، إضافة إلى ذلك احنا عندنا أكثر من 50,000 إمام على مستوى الجمهورية يؤدون درس التراويح، ولأول مرة في تاريخ وزارة الأوقاف تكون هناك موضوعات للدروس. لكن تعال نشوف فلسفة الموضوعات. 30 خلقا من أخلاق الحبيب صلى الله عليه وسلم، والجدول موجود. أمس الرحمة، اليوم الوفاء، بعدين الأمان، الصدق، الصبر، العدل، إطعام الطعام، إتقان العمل، العفو عند المقدار، الوفاء، الحياة، المروءة، أدب الحوار، صلة الرحم، التعاون على البر والتقوى، الانتماء للوطن، حسن المراقبة لله، قصد والاعتدال، الحكمة، الرفق، إفشاء السلام. لماذا هذا الاختيار؟ لسببين. احنا كان نتيجة ان الخطاب الديني تم اختطافه سياسيا، لم يعد هناك مساحة كافية لا للجوانب الإيمانية ولا الأخلاقية ولا التربوية، فحدثت هزة في الجانب الأخلاقي. فاحنا الآن بنحاول نسابق الزمن لاستعادة مكارم الأخلاق، نسابق، وأطلقنا مبادرة وندعوكم جميعا للمشاركة فيها، سواء بتثبيت فقرة أو مقال في الصحيفة أو برنامج معا نحو مكارم الأخلاق. هذه المبادرة بدأ بعض الصحف تشارك معنا فيها بتخصيص مقال أسبوعي لمكارم الأخلاق، بتخصيص باب لمكارم الأخلاق. فإحنا بإذن الله أيضا هنخصص عدد شوال من مجلة منبر الإسلام مكارم الأخلاق وواقعنا المعاصر. فهذا جانب إن إحنا بنستعيد زمام ما اهتز في الجانب الأخلاقي. الجانب الثاني قلنا الدعوة لما يجمع ولا يفرق. فلو أنا بتكلم في الصدق والصبر والوفاء، أي إنسان قاعد في المسجد بغض النظر عن أي فصيل ينتمي إليه، فيش محتار بتقول قال الله وقال الرسول وبتدعو إلى الصدق والوفاء والأمانة وإتقان العمل، لا أظن أن أي إنسان في المسجد أو أي إنسان يتوفر لديه أي جزء من الإنسانية يمكن أن يقول أو يعترض عليك إنك بتتكلم في الصدق. فبدل ما كانت المساجد بتشق الناس والناس تختلف، لا إحنا بنجمع الناس مرة تانية على قيم إيمانية ودينية وإنسانية يجتمع عليها المسلمون وغير المسلمين. هذا جدا. والدروس دي بتعمل على مدار الشهر. لم يقف الأمر عند ذلك، بل ستكون هناك عشرات المحاضرات في مراكز الشباب ومراكز وقصور الثقافة. ولأول مرة تكون هناك خطة
علمية قوية ممنهجة لوزارة الأوقاف مع الوزارات المختلفة. احنا نعمل مع الشباب لنا فترة طويلة في جهد مشترك كبير، وإن شاء الله تضم إليها قصور الثقافة. وستبدأ المحاضرة الأولى غدا في دار القبة لوزير الأوقاف حول سماحة الأديان، وأنا قاصد ما أقول سماحة الأديان، لأن الأديان أجمعت على السماحة والقيم الإنسانية يتبعها عشرات المحاضرات لعشرات العلماء من كبار علماء الأزهر والأوقاف. بقي نقطتان حتى أترك لكم مساحة للأسئلة. بالجانب صلاة الجمعة احنا نؤكد أن الوزارة جاهزة لإقامة شعائر الجمعة في جميع مساجد مصر. ده يعني ايه؟ يعني هتصلوا فين؟ ما زلنا بنقول ده أصل شرعي أن صلاة الجمعة في المسجد الجامع، وهناك في أكثر من مؤتمر إن ده قضية شرعية وليست سياسية. أن رأي جمهور الفقهاء أن صلاة الجمعة لا تنعقد لا في الزوايا ولا المصليات، لكن شهر رمضان له خصوصية وله طبيعة. طب هتعمل إيه؟ ما زلنا عند رأي الفقهاء بديل. أي منطقة فيها مسجد جامع أو مساجد جامعة تكفي الناس فلن تقام الجمعة إلا في المسجد الجامعي أيضا. يعني المناطق التي ليس فيها كثافة سكانية والمسجد الجامع يسع الناس فهذا دين وهذا علم وهذا فقه سنظل على قصر الجمعة على مسجد الجامع. لكن قلنا قبل ذلك 100 مرة ليس هناك مشكلة في أي مساحات، العبرة بوجود مكان لجميع المصلين للصلاة فيه. قلنا إذا لم يكن بالمنطقة مسجد جامع أصلا، أو كان المسجد الجامع لا يسع جميع المصلين بالمنطقة، فسنفتح من المساجد الصغيرة أو من الزوايا ما يسع جميع المصلين. يعني لو في منطقة فيها مسجد جامع في المناطق الشعبية والناس بيصلوا في الشارع، أفضل يصلوا في الشارع ولا أفتح لهم الزاوية؟ لا، أفتح لهم الزاوية وأوفر لهم الخطيب. طيب إيه الجد في رمضان؟ أمر طبيعي إن عدد كبير من الناس ربما لم يصلي طول السنة إلا في شهر رمضان، فده بيؤدي إلى زيادة الكثافة في رمضان. فممكن منطقة كان فيها مسجد جامع يسع كل الناس، لكن مع بداية شهر رمضان وإقبال الناس على المساجد وزيادة العدد نجد أنفسنا محتاجين نفتح مسجد تاني أو نفتح زاوية. هذا قائم ومتروك للسادة وكلاء الوزارة، وسأجتمع معهم إن شاء الله يوم الثلاثاء، وإذا أحب أحدكم أن يشرفنا أهلا وسهلا. الساعة الواحدة سنجتمع بهم، لكن سيكون الاجتماع مغلقا، وفي نهاية الاجتماع أي حد عايز يقابل السادة وكلاء الوزارة اتفضل. ليس عندنا ما نخبره، بنأكد عليهم إن في رمضان انظر العبرة إيه؟ هل الناس محتاجين المسجد ده يتفتح ولا لا؟ لو لم تكن هناك حاجة فلم نترك الزوايا والمصليات للمتشددين للعودة إليها مرة أخرى على الإطلاق، الصلاة في المسجد الجامع. لكن إذا كانت هناك حاجة سواء حاجة عامة أو تقتضيها طبيعة هذا الشهر، ففي اجتماعنا بكل الناس بنقول له أي منطقة فيها تكدس أو فيها ازدحام أو الناس بتصلي في الشارع ينبغي الرجوع فورا إلى إدارة الأوقاف التابع لها لينطلق لتوفير الخطيب المناسب. هذا بالنسبة لكل النقاط المتعلقة بهذا الشهر الكريم. إذن الصلاة على المسجد الجامع لأن موقفنا شرعي وعدم الصلاة في الزوايا، لكن إذا دعت الحاجة يبقى لابد أن نوفر المكان
لكل من يريد الصلاة المكان المناسب. آخر نقطة بقى، وطبعا ده اللي انتوا يعني الكل بينتظروا، كان في أجزاء في القانون اللي هو قانون ممارسة الخطابة متروك الضوابط لوزير الأوقاف، وبعض النقاط كانت متروكة لقانون فضيلة الإمام الأكبر شيخ الأزهر، لكنني جمعت كل ما يتصل بالقانون سواء ما هو في سلطة وزير الأوقاف أو ما فوض إلى الإمام الأكبر، واجتمعت اجتماعا خاصا مطولا لفضيلة الإمام بكل التفاصيل، واعتمد بخط يده جميع الضوابط، سواء الضوابط المفوض فيها فضيلة الإمام أو حتى الضوابط التي هي من سلطة وزير الأوقاف. ففي النهاية نحن أبناء المنهج الإسلامي الوسطي الأزهري السمح الذي يقوده الأزهر الشريف بقيادة فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر. وحتى يدرك الجميع أن المؤسسات الإسلامية سواء من وزارة الأوقاف أو مجمع البحوث أو هيئة كبار العلماء أو المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية أو دار الإفتاء إنما تتحرك بتنسيق كامل مع فضيلة الإمام الأكبر، ليس لا يقف عند حدود المشاورة، وإنما عند الاعتماد الخطي لكل ما صدر من ضوابط لهذا القانون، حتى تكون هذه الضوابط لا تمثل هذه الضوابط التي تخرج، هذه الضوابط لا تمثل وزارة الأوقاف فحسب، وإنما تمثل مؤسسة الأزهر الشريف كاملة. أول خطوة، احنا كان هدفنا ايه من كل الخطوات اللي احنا خدناها؟ الصلاة في المسجد الجامع، منع غير المتخصصين، توحيد الخطبة، كل ده كان يهدف إلى حاجة واحدة: ضبط الخطاب الديني وعدم اللعب بالدين أو عدم المتاجرة بالدين أو عدم استخدام الدين لتحقيق مكاسب حزبية أو انتخابية أو شخصية. وده هدف استراتيجي وثابت لن يتغير. فبدأنا بحاجتين: الخطوة الأولى ميثاق شرف عام ينطبق على كل من يعتلي المنبر، سواء كان أزهريا أم أيا، سواء كان أستاذا بالجامعة، خطيبا معينا، خطيبا بالمكافأة، كل من يصرح له بالخطابة لابد أن يلتزم بهذا الميثاق. وسنوزعه عليكم اطبع على عدد السادة الإعلاميين صفحتين الميثاق بسرعة على عدد ملبسهم لكل السادة الإعلاميين. ده المهم بقى، أنا هقرأ عليكم الجزء الأول وليس طويلا. ميثاق الشرف الدعوي الملزم. وانا قلت لكم قبل كده انا بختار كلمات كويس، لان الناس متعوده يقول ميثاق شرف يعني ايه؟ للي عايز ميثاق شرف يقول لك مش ضوابط. الناس اتعودت غالبا تسمع ميثاق شرف يعني الالتزام به اختياري. لا، الميثاق ده مختلف. الالتزام به التزام اجباري لمن اراد ان يصعد المنبر. يبقى ده ميثاق. عشان كده قلت ميثاق الشرف الدعوي الملزم، يعني مش اللي هيوقع باختياره يلتزم ولا يلتزم. ولذلك كانت اول جمله: هذا الميثاق عهد مع الله والتزام من امام القانون. يعني اللي هيوقع وما يلتزمش، يعني اللي مش عايز يلتزم بنقول اهو الذي لا يريد ان يلتزم يبقى لديه الشجاعه انا لا اريد ان اوقع ولا اريد ان اخطب، لان مجرد التوقيع عهد مع الله والتزام امام القانون. الاول، وهطلب لكم مساحه للمناقشه دي اللي عايز يناقش فيها جزئيه: المساجد لله، فلا ينبغي ان تنسب الى حزب او فصيل او طائفه او جماعه او جمعيه.
وتخضع في تنظيم شؤونها لإشراف وزارة الأوقاف، وتخضع في تنظيم شؤونها لإشراف وزارة الأوقاف دون سواها من الأحزاب أو الجماعات أو الجمعيات. 2. المساجد للعبادة والدعوة إلى الله عز وجل بالحكمة والموعظة الحسنة دون إفراط أو تفريط. وأنا أؤكد بنفس القدر الذي نواجه به الغلو والتشدد والتطرف نضع من البرامج ما نواجه به الإلحاد والتسيب والتفريط، وهي لما يجمع ولا يفرق، فلا يجوز توظيفها لأي مكاسب سياسية أو حزبية أو انتخابية أو شخصية. ووزارة الأوقاف هي المسؤولة عن وضع خطتها الدعوية في ضوء المنهج الأزهري الوسطي السمح. 3، وده أهم بند في الميثاق: يلتزم كل من يصرح له بالخطأ بعدم توظيف المساجد في الخطب أو الدروس أو الاجتماعات توظيفا سياسيا حزبيا أو انتخابيا أو طائفيا أو فئويا أو شخصيا، وألا يشارك في أي مؤتمر أو منتدى حزبي سياسي أو انتخابي. عايز يشتغل خطابة ما يبقاش يوم الجمعة على المنبر وبعد الجمعة يطلع يناصر حزب معين أو فصيل معين ويستغل نفوذه الديني في التأثير على الناس. يبقى اللي عايز يشتغل في السياسة الحزبية يتفضل، اللي عايز يشتغل في الدين يسيب الأحزاب لأصحابها. وألا يوظف دعوته لمناصرة حزب أو جماعة أو شخص سواء في الانتخابات أو غيرها، وألا يستخدم نفوذه الديني للحشد في هذا الاتجاه. ما يستغلش بقى مكانته الدينية عند الناس ويحشد لجماعة أو لفصيل أو لحزب ويشتغل. خلي العالم ملك للأمة كلها، ملك للوطن كله، ملك للمصريين جميعا، يقف على مسافة واحدة الخطيب والداعية من أبناء الوطن جميعا عشان الناس تسمع كلامه. لأن يوم ما يتصنف تبع، طيب لو في 5 فصائل داخلين الانتخابات، الشيخ ده مع الفصيل ده، طب لو بعد التانيين مش سامعين كلامه وهيشكوا فيه ويقول لك ده بيشتغل لحساب الجماعة الفلانية، والشيخ يبقى فرضقنا وأفقدنا الثقة في علماء الدين. لأن يقول لك يعني أنا قلت بوضوح شديد لو في انتخابات وكان فيها تيار مثلا سلفي نازل، تيار إخواني نازل، وتيار ثالث نازل، والشيخ ده محسوب على الإخوان، والشيخ ده محسوب على السلفيين، والشيخ ده محسوب على الطرق الصوفية، والشيخ ده يبقى يجي جماعة لا ده الشيخ ده بتاع ده معاهم. حتى المساجد الثانية لا تقبله، وحتى لو تحدث يبقى غير موثوق بكلامه، لأن كلامه دايما مظنون به السوء انه بيعمل لصالح الجماعه الفلانيه والحزب الفلاني. ولما حتى انت الناس كده احيانا يقول لك يا مولانا اعمل ايه؟ انزل الانتخابات ولا ما انزلش؟ لو هو متاكد انك بتاع ربنا وتقول له انزل، يقول لك ده الشيخ بتاع ربنا مش بتاع حد، لما يقول لي انزل يبقى كلامه دين. لكن لما تبقى معروف ان الشيخ محسوب على حزب والحزب بتاعه مقاطع، يقول لك ما تنزلش، تقول لا ده عشان خاطر الحزب. ولو قال لك انزل تقول عشان خاطر، يبقى حتى كلام العلماء اصبح متهما. انما انت لما تكون متاكد العالم ده له مصالح شخصيه ولا الحزب ولا داخل الانتخابات ولا له مصلحه عند حد ولا حد بيموله ولا حد بيصرف عليه ولا حد بيستخدمه ولا حد بيوظفه، هنرجع للدين الحقيقي وثقه الناس في رجل الدين من جديد. طلع القاهره واللي في الاسماعيليه على الاسماعيليه واللي في اسيوط على اسيوط. طيب لو الشيخ جات له دعوه من مديرية أوقاف أو دعوة شخصية أو هو عايز يطلع محافظة تانية،
لا يخرج الا بتنسيق. انا بقولش مش هيطلع، لا، تنظيم. يعني انا الشيخ في الجيزه هو مسافر بلدهم في المنيا، والناس عايزين الشيخ يخطب لهم العيد او الجمعه على الروح والسعه، بس في تنظيم. تنظيم يعني ايه؟ يعلم المديريه اللي هو بيخطب فيها وياخد موافقه المديريه اللي هيدخل عليها. ليه؟ لانه لو ما اعلمش المديريه اللي بيخطب فيها ممكن يسيب مسجده يوم الجمعه الناس فجاه سابه، او في خطبه العيد. يبقى لابد اللي شغال في اي مكان له نظام، لما هيكون اي جمعه هيغيب يبقى لابد اني يتصل بالمديريه انا مسافر البلد او مسافر بره عشان ترتب البديل. طيب لما يروح هناك، ما هو احيانا بيحصل مشاكل، وانتوا عارفين معظمكم من قرى، يجي الراجل جاي من القاهره، الناس مرتبين نفسهم ان الشيخ الفلاني هو اللي هيخطب، وفجاه يجي واحد جاي اجازه عيد يقول لك الشيخ فلان جه هو اللي هيخطب. تحصل مشاكل احيانا بين العائلات في مين اللي يخطب، وابننا اللي يخطب، وانتوا ابنكم انتوا اللي يخطب. يبقى مين اللي يحسم الامر؟ الاوقاف. لان لما يكون الاوقاف هي اللي بتحسب مش هتحصل مشاكل بين الايه؟ بين الناس. اتنين، اللي ما عندوش حاجه يعني عكس المصلحه الوطنيه هيشتغل في العالم ويقول لك انا هخطب في اسوان وانا هخطب في المنيا، وانت تديله موافقه طبعا شغال الوطن. انما اللي عمال يعني ينفذ كده ويتسلل هنا ويستخبى هنا ويجري هنا، ما ده اكيد عنده حاجه معاه لا يريد ان يطلع عليها ايه؟ احد. احنا بندعو الى هذا الايه؟ التنظيم، وان يكون الخروج خارج المديريه باذن من وزاره الاوقاف. احنا الحقيقه وسعنا تقريبا، لم نطلب متخصصا الا وهنسمح ليه، لكن بالضوابط مختلفه. اول خطوه، هناك اساتذه جامعه الازهر او الحاصلون على الماجستير، يشترط في الحاصلين على الماجستير او الدكتوراه في العلوم الشرعيه والعربيه من جامعه الازهر، دول ناس معاهم دكتوراه وماجستير في الدين في العلوم الشرعيه، اللياقه ان انا ما اقولش اعمل له دوره ولا امتحان، مقابله. وده طول عمري اللي انا ماشي عليه. لما يجي واحد معاه دكتوراه، اكرام الشهاده العلميه انها مقابله ونستطيع ان نتعرف عليها. اجتياز المقابله، قد يكون المقابله فيها كلام يعني مقابله اشبه بالامتحان او مقابله اكرام حسب طبيعه يعني ومكانه الشخص ودرجته العلميه. اجتياز المقابله التي تحددها وزاره الاوقاف. خد النقطه المهمه، ولوزير الاوقاف ان يستثني اساتذه جامعه الازهر المعروفين بوسطيتهم وتمكنهم من الخطابه من اي مقابلات، على ان يستخرج التصريح له بمعرفته او من يفوضه كتابيا في هذا الامر. يعني اساتذتنا هم اساتذتي انا، قبل زملاء اساتذتي انا. مش معقول اجي واحد استاذي ودرست طول عمره فاقول له تعالى اعمل لك مقابله او تعالى امتحنك وهم اعلام في الدعوه واحنا اتعلمنا على ايديهم. يبقى ده لا مقابله، هو مجرد يجي لو نقدر نودي له التصريح لغايه البيت مذهول ونقول له اتفضل معززا مكرما، بس دي في يد الوزير او من يفوضه كتابيا. اكراما ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقا. كبار العلماء على علمنا وراسنا ويشرفونا، وممكن يبعتوا الورق او يدوا الكارنيه لغايه البيت. يعني كبار العلماء لو ما جوش يبعت لنا الورق نبعت له الكارنيه لغايه البيت. ده حق العلماء. اتنين، بس هدوء، احنا قدامنا 5 دقايق بالظبط. الصوت بس يا اخوه والاخوات، الصوت بس بدون يعني. يشترط في الحاصلين بقى على مؤهل جامعي ازهري، جامعي ليسانس في العلوم الشرعيه او العربيه مسبوق بالثانويه الازهريه. يعني ده واخد ليسانس الازهر لكن هو ازهري طالع ثانويه ايه؟ واحنا هنعمل معاه اعداد السنه الجايه بقى خلاص، دي ربما يبقى لها حديث خاص. قسمنا مع مراكز الثقافه الاسلاميه الى نوعين:
مراكز ثقافة إسلامية المحو الأمية الإسلامية، ودي تاخد مؤهلات متوسطة وابتدائية وإعدادية. كل اللي عايز يتعلم الإسلام الصحيح يتفضل، وهتبقى في جميع المحافظات، ودي عبارة عن دورات لا تؤهل للخطابة. لكن أنت عايز تتعلم دي اتفضل. التاني بقى غيرنا المسمى مراكز إعداد الدعاء أو معاهد إعداد الدعاء. دي بقى علم زي الأزهر. هندرس بقى كتب أجزاء من القرطبي في التفسير، وفتح الباري لابن حجر في الحديث أو شرح النووي على صحيح مسلم، الإتقان في علوم القرآن، مناهج العرفان للزرقاني، للي عايز يتعلم علم بجد. في الحالة دي ده هيبقى زيه في التعامل زي خريج الأزهر، لأن ياخد كتب علم على أيدي علماء اللي هيتخرج من دول اشترطنا اجتياز الاختبار الذي تجريه وزارة الأوقاف. الشريحة الثالثة الناس اللي هم ما كانوش أزهريين، لم يكونوا أزهريين والتحقوا بالأزهر وخدوا مؤهلات أزهرية، لكن عملوا لهم مدرس بالأزهر ولا خطيب بالأزهر، هو برضه طبيب مهندس تاجر غير منقطع بالعلم الشرعي. لا أسوي بين واحد معاه ليسانس شغال عمال يدرس فقه وحديث طول عمره، واحد بره شغال طبيب شغال مهندس والتحق خد ليسانس